يا البنات قتلني الفضول، انا نشتي الهريسه. ها هي كي شوفي، ها درتها، ها راح نذوقها كيفاه جات. بسم الله، دوك نقول لكم هاي هي تشطح. بسم الله. رجعونا نقراو بثلاث خير من الخميس. بنات هذاك الكسكاس اللي درته كان معمر، هذا واش جاني. ها جاتني هذه porte-manger هذه، وجاتني هذه. كون نزيد نلقى البنات الفلفل نشري، بس درتها حره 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 تشطح، شهية طيبة. بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. صباح الخير البنات. بنتي المتتبعه الوفيه اللي تبطيني في الهريسه، هاني ما لقيتش الفلفل المليحه بنتي، شريت غير شوية برك هذا باش ندير لك الوصفة. اذا كنتي انت في بلادكم وعندك الفلفل اشري هذا الاحمر المليح، ها. هذا الاحمر المليح والحار تجي هريستو علامة، يجي ما شاء الله. ها هو كي البنات وكنا عندكم بالتفصيل كيفاه. راني غسلته هنايا وشيحته، ها الشاح. دوك نحلو هذا القعامر ونحلو الزريعه باش من بعد ما يتعبنيش كي نرحيه. دوكا معاكم ان شاء الله خطوة بخطوة على تشوفوا طريقه ام اسامة في خدمة الهريسه الحارة. شافوا هنا، ها كي غسلته نحكم راس نقسمو على النص ونحي الزريعه هكا البنات ونحطو في الكسكاس خطوة بخطوة حتى نشوفوني كيف. دوك نكمل نحيلو القعامر هذو اللي فيه والزريعه هذه، ها هذو ما حنا نقولوا القعامر تاع الفلفل والزريعه نتاعو باش تجيكم بعد صافية سهلة البنات. هاي فاصلة. شوفوا هنا من بعد ما غسلته وشقيته، شوفوا البنات النوعية تاع الفلفل هذا النوعية نتاعو تجي الكيف خير من هذا. شوفوا هذا بس حنا حنخلطو ما يبانش عندي غير شوية من هذا برك، من هذا زوج عروس ولا ثلاثة. شوف كيفاش شقيته، نحيت له الزريعه، نحيت له هاد القعامر هذو، ركزي لي على هذو. ها شتو بس حار حار يذبح. هذو باش من بعد البنات كي نفبروها وكي نبغيو نخدموها تجي ساهله ما تعبناش، من بعد كي نفبروها نرحيوها تجيكم على كيف رطبه مليحة. هذا ما كان. شوفوا البنات، شوفوا الطريقة هذه تاع هكا الفلفل. شوفوا الزريعه طول كي تحلوها تجي هابطة باش ما يتعبكمش. انا يعني يديهم لهبوا، ما انا قلت خليني نكمل عليهم، عجبتني الطريقة هذه كي جربتها جات الزريعه طول طايره. شوفوا البنات، ها شوفوا كي ديروا هكا تحلوها باش ما يحرقوش بزاف، الزريعه كل تهبط هنا البنات. ها شوفوا وين هبطتها، شفتوها؟ عاودوا نفضوا هكا برك، ها يجيكم صافي. نفضوهم نفيض برك نحطو في الكسكاس. بنياتي الفلفل هذا تاع الهريسه كي تنقيوه هكا على الاول قبل ما تفوروه، من بعد تجيكم الطريقة ساهله على الكيف. ليه اللي تفوروه ترحيوه يخرج صافي على الكيف، بصح كي تخليوه بالزريعه بكلشي تاعو هكا البنات يتعبكم. سامحوني حار يشطح البنات. ها هو كي هنايا انا راني درت quantité صايا برك البنات يطلبوني فيه، هذا نحيه ها باش المهم اللي عندها الفلفل ووقت الفلفل دوكا تروح تخدم على روحها الهريسه الحارة في الدار يجيها على الكيف. ماذا بكم البنات كما قلت لكم ديروا الفلفل هذا الاحمر مليحة. دوك نكمل لكم المراحل بالتفصيل الممل. هنا درتها تفور في البرمة، ها هي كي شعلت عليها النار. حنا هذه نقولها القفيله وكاين اللي يقولها السداده باش نتاكد يفور لي ليه ليه. انا البنات الهريسه نتاعي ما نفورهاش مسوسه، هاني باش ندير فيها شوفوا معايا مليح. نفورها بسنينه تاع الثوم، ها الثوم ندير معاه هذا ال quantité ماش بزاف، نلوح لها شوية ثوم البنات يفور معاها يعطيها بنه تسخف تسخف. طريقتي طول زي البنات. ها نفوروها بالثوم والملح، نملح الفلفل تاعي باش ما يجينيش مسوس. دوكا البنات نكمل نحط الثوم هذا، ها نحط لها رويسات، درت راس تاع الثوم ها هو كي، ها هو فور معاها، وها الملح، وندير لها مغرف تاع ملح ها يفور مع الفلفل نتاعي. دوكا البنات كي يفور نقلبو باش يهبط لتحت، هذا يهبط لتحت وتا لتحت فوق يطلع لفوق باش تخلط كل مع بعضهم. ها نزيد لها شوية ملح البنات، ومن بعد كي نرحيها ونبغي نذوقها ونداويها ما نكثرش الملح، المهم نفوها هنا في الملح نتاعها باش ما تجيش صامته. ودوك انا طريقتي البنات نغطيه بالنيلو ونخليه يفور طول مليح. دوك الفلفل خشتو قد الماء كيفور يولي شوية طحي. هنا غطيته بالنيلو خليه يفور في عقله، لازم يطيب طول على اللوفار، يطيب يولي زبدة. دوك نزيد نحط عليه غطا تاع كوكوطه باش يلظهو لي مليح ويفور لي مليح. الكسكاس هذاك اللي كان معمر. شفتو كي تفور، خي قلت لكم كي تفور تهبط خلاص. والفائدة تاع النيلو هذا اللي غطيته بها البنات يساعدها هكا باش الفلفل الفوقاني يطيب زبدة. ها هاي مازال خليها تفور طول، راني كنت حاطه عليها الغطاء. هذا ما كان. ان شاء الله كون فدتكم واستفدتوا صح. بصح واش نقول لكم البنات، يديا لهبوا لهبوا لهيب، عييت، درت الفارينه، درت الزيت، عييت والله. راني نديرها ونشطح فيه. ربي بعد علينا نار جهنم يا ربي. هنا الفلفل، ها هنا الفلفل كيفاه طاب طولها، خليته قطر 4 سوايع هو يقطر. واللي عندها quantité كبيرة تخدموا مع العشاء تخليه يبات، بصح ماشي في السخانه، ما ننصحكمش في السخانه، خدموا غير بالشويه عن بالك قاس. واش ندير دوكا؟ ها هو نحطو هنا اللي قطرتو، نحطو هنا. ها بالثوم اللي فوطو فيه، شفتوها؟ ها مسنة تاع الثوم. دوكا البنات نحكم نرحيه بال mixeur هذا الساع مليح، ومن بعد نعقبو في الرحايه بيه بثومو. شفتوا البنات النوعية تاع الفلفل والله غادي قصيتو كان حمر، انا في البط تنحلو اللون الاحمر هذاك، تنحلو خلاص. ها عندك ما خيتي حاجة ها احترم هكا، نروحو مليح البنات ونعاودو له في ها ونعاودو في الحاجة هذيك تاع l'inox باش نحلك شو. نرحيه مليح البنات ومن بعد نعاود له فاصل ونواصل. كي حيتها في ال mixeur بها، ها هي كي خشتوش نحيت الزريعه هكاك وطاحت لي شوي، ما يهمنيش على خاطر دوكا نعاودها هنا في الرحايه هذه. ها راني والله غير درت على جرب واحد المتتبعه قالت لي يا ام اسامة ديري لي الطريقة تاع الهريسه تاعك الحارة. ها يا بنيتي ان شاء الله. ها البنات نرحيوها هنا مليح، نديرو لها القصبة ونغطيو لها الثوم، تهبط صافية طول البنات. نحيها كل هكذا حتى كي نكمل ونعت لكم. يبقى القشور ويبقى الزريعه هذيك كل تبقى فوق. دوك نكملها ونعت البنات. شوفوا البنات، شوفوا هنا بعد ما رحيتها، ها هم القشور قلت لكم لازم نعاودها في الرحايه. ها شفتوا القشور هذو، القشور والزريعه اللي بقات لي، ها هما كاين البنات نحيهم. دوك تهبط لي صافية خلاص، دوك تهبط لي صافية. دوك هنا نروح نداويها بناتي ان شاء الله. راني فتكم، لازم نتنا هذه الرحايه العجيبة، لا انا لازم نعاود فيها الهريسه نتاعي باش تنحي القشرة تخرج لي طول هبطه صافية. شوفوا البنات كيفاش هبطت هنا، شفتوها؟ دوك نعتها لكم. شوفوا البنات، شوفوا كي رحيتها هنا، ها هي كي شفتوا كيفاه جات. واش ندير لها البنات؟ نعاود ناويها وشي ملح. ها واحد يجي ولدي نلوح لها مغرف تاع ملح، خي ملحناها على الاول، نلوح لها مغرف تاع ملح. هاي تبغي الملح، نزيد شوية برك باش ما تجينيش مالحة. ها مغرف ونص ملح، ونلوح لها مغرف تاع كزبر مليحة. ها هو الكزبر، ها نزيد لها شوي. كان يدير فيها الكمون انا ما نشتيش، كان يدير فيها الكاويه انا ما نشتيهاش بالكاويه البنات. جربوها بالكزبر ورجعوا لي بالخبر. حار البنات، واش نقول لكم، حار سامحوني بنياتي، حار يذبح. ونزيد نربي لها سنة تاع ثوم. ها دوك نخلطهم مليح، ها نربي لها الثوم. حاجات كيما اخي درنا في الاولى، نزيدو حتى زوج سنات ولا ثلاثة هكا كبار البنات. واش ندير لكم؟ اللي رايحة تكونجيليها تخدم quantité كبيرة، دوك نعت لكم ديروا في les boîtes تاع النيلو وكونجيليوها. واللي ماشي حتكونجيليها البنات تحطها في بلاغه تاع قزاز، تكون غسلتها مليح وشلتها بقطعه تاع خل، وتحطها في البلاغة تاع القزاز وتحطها في الفريجيدير، تاكل بالصحة والهنا. ها هو البنات شفتوها، الثوم والملح والكزبر، دوك نخلطها مليح. ونزيدو لها الزيت ها. نزيدو لها الزيت مع طرف خميره. باش نقول لكم يا البنات، اللي يشتي الحار بصح اكيد، اللي ما يشتيش الحار ما ياك. اللي باغي يخلط البنات حلو حار يخلط حلو حار باش ما تجيش حارة بزاف. انا درتها طول حارة، بغيتها حارة. نزيد لها البنات حتى 4 مغارف ولا 5 تاع الزيت ها. هذا 2 3 4 مغارف تاع اكل. نخلط ونشوف. هاد الثوم هذه مانيش رايحة نكملها خاطر جاتني بزاف باش ما تجيكمش مثومه بزاف. طفرناها بالثوم والملح. دوك نذوق الملح هنايا كي نخلطها مليح ونذوق. لازم نخلط هاد الزيت ما تبانش. نعتها لكم في صحن التقديم ورجعوا لي بالخبر تشوفوها. شفتوها؟ ها. أنا والله غير درتها المتتبعة طلبتني في الهريسة، ما درتش quantité كبيرة بزاف. ها هي بنتي، شوفي الهريسة تاع أم أسامة، شوفي كيفاه جات، شفتوها؟ ها تطلع حتى الضوء باش تبان في الضوء. هو هكا، هو هك، هو هك، ايوا ها شتيها. ها هريسة بصح تولول، حارة حارة حارة. واش نقول لك؟ ها شوفي، ها لازم تخليوها تقطع البنات من الماء. ها ها الزيت، هذا الزيت يحافظ عليها، والملح تجيكم بنينه باش ما تفزدش حتى هو يحافظ عليها، والثوم والقزبر يعطيكم بنه. ها نحطها لكم في صحن تشوفوها دقيقة، نجيب لكم تشوفوها في الصحن. ها شوفوا بناتي، ها شوفوها، شوفوها هريسه، ها تهبل تهبل، علامة مخدومة في الدار بدون مواد حافظه. او كاين دوك الفلفل البنات، غير اللي لقات الفلفل تغتنم الفرصة تشري وتخدم وتحط في ال congélateur، ما تروح ما تجي، تجيبوا عام وانتم تاكلوا. ها شهية طيبة البنات. نديرها مغرفه زيت على وجهها حارة تذبح البنات. نتوما انا ننصحكم لوجه الله، اللي تشتري الهريسه تبغي تاكلها تخلط حلو حار. انا اللي ما خلطتش، درتها غير بالحار، بغيتها حارة. ها ندير هكا مغرفه تاع زيت، ها هي، ونخبيها. الهريسه هذه البنات كانت تشتيها امي ربي يرحمها، ميمتي الله يرحمك، كنا كي نروحو هكا نخدم نديولها ولا كانت تخدم هي. كي نخبزو الكسرة نجبدو من الفريجيدير نديرو الهريسه في الكسرة، وهذيك هي غدانا ولا عشانا. ها نتمنى ان شاء الله فدتكم. شوفوا وجهها من ظهرها، شفتوها؟ ها ان شاء الله. ها بنتي اللي طلبتني في الهريسه، هاني حطيتها لبنتي، ها روحي هزي الوصفة وديريها على ضمانتي. هي البنات قتلني الفضول، انا نشتي الهريسه. ها هي كي شوفي، ها درتها، ها راح نذوقها كيفاه جات. بسم الله. دوك نقول لكم هاي هي تشطح. بسم الله. رجعونا نقراو بثلاثة خير من الخميس. بنات هذاك الكسكاس اللي درته كان معمر، هذا واش جاني. ها جاتني هذه porte-manger هذه، وجاتني هذه. كون نزيد نلقى البنات الفلفل نشري، بس درتها حارة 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 تشطح، شهية طيبة والله يا البنات. لا جات بنينه بنينه، ريحه الكزبره وريحه الثوم، يا يما يما حنا اللي توحل سخفني. يا يما يما باش درت في روحي اليوم، راني نولول بكلي من الداخل للبرا، جسمي لهب من الحار البنات. نتمنى ان شاء الله فدتكم وتطلعوا لي الفيديو هذا. هاي صدقه بك بدعوة على والدي، هذا مكان صدقه على امي وبابا ربي يرحمهم. ها تولول.